اليوم رح نعمل مع بعض صوص الثوم أو خليط الثوم اللي بيعملوه المطاعم لسندويشات، بس نحنا رح نعمله بثلاث نكهات مختلفة لنقدر ناكله مع الشيبس والفرنش فرايز، ونستعمله لسندويشاتنا ولوصفات قادمة إن شاء الله. إذا حابين تعرفوا كيف بينعمل وشو مكوناته، بليز رافقوني لمطبخ سلمى. صباح الخير يا حلوين، يا رب تكونوا بألف خير وصحة وعافية من رب العالمين. مثل ما ذكرنا ببداية الفيديو، اليوم رح نعمل صلصة الثوم اللي بيستعملوها بالمطاعم للسندويشات، ونحن بوصفات كتير قادمة إن شاء الله رح نستعملها. كل اللي بعمله عندي كوب وربع مي، استعملت هالمرة كوب المقاس، وبدي أحط عليه نص كوب نشا، بدي أذوبها منيح. وبعدين بدي أولع، وبدي أفضل أحرك فيهن لعند ما يسمك الخليط. مثل ما شايفين بلش الخليط يسمك، بدي إياه سميك. غطيت تحته طبعا بس بلش يسمك، وهذا الخليط اللي بدي إياه. رح أطفي. مثل ما شايفين حطيت الخليط بقلب صحن، وهلا رح اتركه شوي ليبرد، وبعدين رح اخده ربع ساعة على الثلاجة عشان بدي اياه بارد على الاخر، يعني عشان ما تتأثر الثوم بالحرارة وينطبخ. حابة افرجيكم قوام النشا اللي طبخناه كيف صار بعد ما طلعته من الثلاجة، هيك بيكون. وهلا خلينا نروح نعمل الخليط. اول شي رح اضيف 10 حصوص ثوم، وان شاء الله كل المقادير رح تلاقوها بصندوق الوصف. رح احط كوب لبن عادي، رح احط النشا اللي طبخناه، نص كوب زيت، زيت نباتي طبعا مش زيت زيتون، عصير نص ليمونة، معلقة صغيرة ملح، ورح اشغل البلندر. هلا بعد ما تجانس عندي الخليط بالبلندر، باخد معلقتين طعام مايونيز، واللي ما بحب يضيفن ما في إلن داعي، بس انا بحب نكهة المايونيز فيها. وبشغله كمان نص دقيقة، وبنكون انتهينا من خليطنا. منكم كنت مفكرة عم بصور وللأسف راحت علينا الخطوة. المهم بعد ما تجانس الخليط من البلندر، درته بقلب 3 كاسات، وحبيت انكه لكم اياه بنكهات، بعدة نكهات لتعرفوا شو ممكن نحط. فاستعملت هذا، اذا بتلاحظوا اللون يختلف، لونه عصفار، والتاني بعده ابيض لانه ما ضفت عليه اي شيء. كل اللي عملته ضفت عليه الماسترد بس. طبعا فيكم تضيفوا الماسترد او الخردل العادي، انا حطيت معلقه طعام وشوي ماسترد الديجون اللي بتكون طعمته حاده شوي، وخلطتن مع بعض. هاي اول واحد. تاني واحد عندي حطيت كاتشب، وكمان رح احركه. وفيكم تضيفوا البابريكا طبعا كمان، تعطيها لون احمر ونكهة طيب كتير. وهيك ما في داعي بعد نروح اي سوبر ماركت او الجمعية لنشتري هالامور هاي. هاي خلطتنا بالكاتشب.
وهاي رح اخليها عادي توم مثل التوم اللي بتشوفوه بالمحلات. وممكن طبعا تضيفوا اي اضافات اعشاب عطريه مثل خليط الاعشاب الايطاليه، وراح يكون لنا فيديو نشوف شو يعني الاعشاب خليط الاعشاب الايطاليه، او فينا نستعمل الروزماري او اي نكهه بتحبوها. وهاي صلصه الثوم صارت جاهزه عنا. مثل ما شايفين خليط بالماسترد، هذا الساده بدون اي شيء، هذا مع الكاتشب. كل اللي عليكم تعملوه هلا تحفظوه بمرطبين بالبراد مثل اي صلصة بتشتروها من الجمعية والسوبر ماركت أو أي دكانة، أو بتحطوها بقلب تبروير، أو أنا بشتري هاي الأناني لسهولة استعمالها لما بدي استعملها للسندويشات، وبرضو بحطها بالبراد. صدقوني رح تنبسطوا كتير كتير بس تعملوها وتحسوا بطعمتها الطيبة، وانكم عرفتوا سر هالوصفة. وان شاء الله رح نستعملها بسندويشات قادمة نحن رح نعملها مع بعض، وجارليك بريد كمان ان شاء الله. اتمنى تنال اعجابكم ورضاكم، الف صحة وعافية على قلوبكم وقلوب حبايبكم جميعا يا رب.